كيف هيك حملتي حالك وتركتيني جوا؟ شو بدك يعني اقعد اتفرج عليك انه البنات عم يتغزلوا فيك؟ هول ال fans تبعولي سما، هول رسمالي وسر نجاحي. مثل ما شفتي انت انا ما بقدر اعمله الا بالطريقة اللي انت شفتيها. وانا شو؟ هيدا اول date لنا سما، وبعدنا عم نتعرف على بعض. انت لازم تتقبلي فكرة انه انا عندي معجبات. وبخصوص فيي امضي على ال abdominal. ما تصورتك بتغاري هالقد. انا ما بغار، بس لما بتكون معي بدك تكون لإلي. انا مني لحدا سما، انا ملك ال fans تبعولي، الناس اللي بتحبني. سما، انا شايف فيكي بنت مميزة، so لا تنزعي على الصورة اللي انا شايفها. طيب هلا فينا نمشي من هون؟ baby، ليه ما بتعمل تاتو؟ انه دايما كنت حب اعمل تاتو، بس بعد ما لقيت تاتو اللي يعجبني، بس ما عملت. طيب شو رأيك تعمل تاتو باسمي؟ عن جد عم تحكي سما؟ هلا طلعت شخصيتك fragile؟ انه انت سما بشخصيتك هالقد قوية يطلع معك هيك حكي؟ مش مسموح. مش مسموح. شو بتحبوا تشربوا؟ بيبسي diet. شو تشربي؟ ليموناد please. ما معقول الطريقة اللي عم تطلعي فيها، أنا كم مرة بدي أقلك لما بتكوني معي ما بتطلعي بحدا تاني. اوه شو بتغار، ما كنت عارفة انه شخصيتك fragile لهالدرجة. ما بعرف ليه كل مرة أنت شخصيا بدك توصلني، كأني شي بنت صغيرة. سما أنا أبوكي وأنت مسؤولة مني، وأنا مفروض وصلك لعند أمك وأطمن عليكي. بس أنا ماني صغيرة. بالإذن لحظة فايت على الحمام وجاي. أهلين يا روحي، الحمد لله على السلامة. هاتي بوسة. ما تعبانة ماما، عرقانة، حاسة تيب ملزقين علي، بدي shower. مثل ما بدك ماما، ال shower جاهز. okay. لو سمحت، أنت وصلتها بالسلامة وهذا بكفي. أنا أصلاً جاي لأطمن عليكي. أنا ما بفضل تفوت على البيت، بعدين بعد كل الآلام اللي حملتني إياها طول السنين، بدك تطمن علي؟ ما معقول قلبك شو أسود. بعدك حاقدي علي بعد طول هالعمر. الألم اللي بهدنا بهد من جوا وبيهدم حياتنا. مستحيل ننسى يا أيمن، أنت بأنانيتك وغياب حس المسؤولية عنك آلمتني كتير، وأنا ما صدقت إمتى أنسى هذا الألم. لهون بكفي أيمن، تفضل لو سمحت.